السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم حلقة جديدة وبرنامج طبيب مصر. النهاردة أعزائي المشاهدين الحلقة إن شاء الله هتكون مميزة جدا، وأنا مبسوط جدا النهاردة علشان خاطر حاجتين. النهاردة هنتكلم في حاجة بتخص شغلي أنا كدكتور أنف وأذن، وهيكلمني فيها حد من البارعين والمميزين والعمالقة في التخصص، وهو في نفس الوقت أخويا الكبير الأستاذ الدكتور أحمد سبكي، استشاري ودكتوراه ومدرس جراحات الأنف والأذن والحنجرة بكلية الطب جامعة المنصورة، عضو الجمعية العالمية لأمراض النوم، ومؤسس الجمعية الأفرو آسيوية لجراحات الصوت. أهلا بيك يا دكتور أحمد. أنا مبسوط قوي النهاردة حضرتك معانا النهاردة في البرنامج، ومن زمان نفسي أعمل مع حضرتك الحلقة أو سلسلة الحلقات دي، لأن احنا النهاردة هنتكلم أعزائي المشاهدين في موضوع هو كتير قوي مننا بياخده بهزار وضحك، وبياخده لايتلي، واي حد مثلا يكون عنده المشكله دي بتلاقي الناس حواليه بيتندروا على القصه دي، وممكن ياخدوها ببساطه، ما يعرفوش ان هي قد تكون كارثه، وقد تكون بتدق ناقوس خطر. المشكله دي اللي هنتكلم عليها النهارده زي ما في التنويه، هنتكلم عن مشكله الشخير، تشخيصها وعلاجها. كتير من الناس فاكرين ان الشخير ده هو صوت مزعج بس اثناء النوم، ما يعرفوش ان الشخير ممكن يؤدي بالشخص اللي عنده الشخير ليه ضغط عالي، سكر، جلطات على القلب، جلطات على المخ، بعد الشر وفاة مفاجئة. يعني قد ايه الموضوع مؤذي او مزعج، مش موضوع هزار او ضحك او الناس بتاخده بهزار وضحك كتير جدا. ده بالجانب طبعا زي ما اتقتل في الافلام والمسلسلات المواضيع الانسانيه والاسريه، قد ايه الزوجه بتبقى منزعجه. حتى في معظم الصور لما بتتكلم عن الشخير تلاقي الراجل نايم والست حاطه المخدات على ودانها. يا دكتور احمد، الموضوع ده حضرتك بتبص له ازاي؟ يعني بتبص له من الناحيه الانسانيه والاسريه والمشاكل اللي ممكن تسببه، ولا من الناحيه الطبيه والناحيه العلميه زي ما احنا درسنا في التخصص بتاعنا؟ والله هو يتبص له من كل النواحي، ودايما العيان هو اللي بيشتكي. قد يكون العيان باصص للموضوع من وجهة النظر الاجتماعية، هو مشكلته اجتماعية بس. فانت واجبك عليه انك تحلله المشكلة الاجتماعية، بس توجهه برضو ان ده مرض. فحتى لو العيان بينظر للموضوع على انه مشكلة اجتماعية، مفيش مشاكل، هتساعده في اللي هو عايزه. بس انت ليك وجهة نظر اخرى هتنقلها له وهتبدأ تتعامل معاه. ازاي يا دكتور احمد؟ هو مبدئيا، ليه الناس بتشخر مبدئيا يعني. انت علشان تاخد نفسك، علشان تاخد شهيق، محتاج ان الهواء يتشفط جوه، بنسميها سكشن باور. الهواء علشان يدخل الرئه لازم يتشفط، ودوت سواء انت صاحي او سواء انت نايم. الهواء لما يتشفط هيبقى عندك ضغط سلبي، علشان يشفط الهواء لازم يبقى فيه ضغط سلبي. بالظبط، باخد النفس بعمق. بالظبط. تمام. فده ضغط سلبي موجود في مجرى التنفس كله. والحقيقه برضو مش كل مجرى التنفس قابل لانه يتقفل. يعني مثلا القصبه الهوائيه دي حاجه ريجيد، يعني دي حاجه صلبه. ناشفه. لما يحصل سكشن، لما يحصل شفط، مش هتتقفل. انما البلعوم من فوق دوت حاجه رخوه، ملهاش دعامه صلبه. فالبلعوم لما يتعرض لضغط سلبي اللي هو بتاع النفس ده، بتاع الشهيق، بيكون قابل انه يتقفل. وانت صاحي برضو وانت بتاخد شهيق، برضو انت المفروض نظريا ان البلعوم بيتقفل، ولكن وانت صاحي عضلاتك ماسكه نفسها، فبلعومك ما بيتقفلش. وفي عضلات معينه مسؤوله عن ده. فده بيحصل لما تنام وتتعرض لضغط سلبي، يبدا البلعوم يتقفل. لما البلعوم يتقفل جزئيا، ودي مساله، دي امور فيزيائيه يعني، زي ماتر اوف فيزيكس. لما الهواء يعدي في حته ضيقه هيعدي بسرعه. الهواء هيعدي بسرعه في البلعوم، فهيحصل اهتزاز في جدران البلعوم. الاهتزاز ده اللي هو الشخير. زي الزماره يعني. نفس فكره عمل الزمار، بالظبط، هواء بالظبط. بيعدي في حته ضيقه فيزمر. فيعمل صوت. فالهواء لما يعدي في حته ضيقه هيعمل صوت. معنى وجود شخير ان مجرى التنفس العلوي قابل لانه يتقفل لما يتعرض للضغط سلبي مع الشهيق، مع الارتخاء اللي بيحصل اثناء النوم. بس برضو طالما في صوت شخير، يبقى المجرى ضيق بس.
المشكله لما الشخير يتقطع، اذا المجرى اتقفل خالص. وده اللي بيحصل لما العيان يدخل في مرحله اعمق من النوم. يعني هو نايم لسه لايت، يعني نايم نوم خفيف يعني زي ما بيقولوا. بالظبط، نوم خفيف. فمراحل النوم الخفيف بتكون عضلات البلعوم لسه فيها تون، فيها قوه، فالمجرى بيكون ضيق بس. انما لما تدخل في مرحله النوم العميق اللي هو بنسميها الريم، اللي هو حركه العين بتكون سريعه ولكن عضلات الجسم مرتخيه خالص، في هذه المرحله لا، الضيق ده بيبقى انسداد، فبيبدا الشخير صوته يقطع والنفس يقطع خالص. مش بس الشخير اللي بيقطع، ده هو كل النفس بيقف. وبعدين لما النفس يقف بيبدا الاكسجين في الدم بيقل وثاني اكسيد الكربون بيعلى. الاكسجين يقل وثاني اكسيد الكربون يعلى، ده منبه لمراكز التنفس في المخ. فدي بتزود بتنشط عضلات التنفس علشان تفتح مجرى التنفس، ونتيجه لذلك مجرى التنفس بيتفتح، بس برضه العيان بيصحى. يعني انت مش هيبقى جسمك في كل هذا التوتر، النفس قطع ومجرى التنفس اشتغل ومجرى التنفس اتفتح، وكل ده وانت نايم اكيد بتصحى. لما بتصحى الاكسجين بيبدا يتصلح وثاني اكسيد الكربون بيبدا يقل. مجرد الاكسجين يتصلح وثاني اكسيد الكربون يتقل، استثاره مراكز التنفس في المخ بتبدا ترجع تاني، فيبدا جسمك يرخي تاني، تبدا تشخر تاني، تبدا تتخنق تاني، وهكذا. تخش في دايره مغلقه، دايره مغلقه، شخير انقطاع نفس، شخير انقطاع نفس، شخير انقطاع نفس، وبينهم تيقظ، بتفقد استمراريه النوم. ودي لما تيجي تبص لها، انت ليه بتصحى؟ دوت الحقيقه آلية حمايه ربنا خلقها، انك لما الاكسجين يقل تصحى. دي حاجه بتحميك علشان الاكسجين ما يقلش، ما يحصلكش، مش عشان ما تموتش. انما برضو لما تكون مبالغ فيها دي مش كويسه. ليه؟ غالبا العيان ده بيشتكي من ايه؟ بيشتكي ان هو نفسه بيتقطع فما بينامش كويس فمكسر طول النهار. دي شكوته. ف لما يكون هو بيتخنق عمال على بطال وبيصحى عمال على بطال، هيبقى النوم متقطع طول الليل، فهيبقى بالنهار نايم على نفسه على طول. فإن كان التيقظ نتيجة تناقص الأكسجين ده حاجة حمائية، إلا أن المبالغة فيها مش متعبة برضه. بالظبط متعبة. طيب نفهم كده يا دكتور أحمد أن العيان اللي بيعاني من متلازمة انقطاع النفس أثناء النوم المتكررة بصورة أو بأخرى، ده بيؤدي زي ما قلت في المقدمة لبعض المشاكل الصحية. ممكن نقولها بترتيب زمني لأعزائي المشاهدين ولا لأ؟ بمعنى ايه؟ العيان عنده متلازمه انقطاع النفس بيعاني من كذا ثم كذا ثم كذا ثم كذا، كل ما يهمل الموضوع بيزيد. والحقيقه مفيش تسلسل بيحصل فيه الامر، هو بيعتمد اعضائك دي هتستحمل تناقص الاكسجين لمده قد ايه. في واحد عمره ما فكر اصلا يزور دكتور عشان موضوع انقطاع التنفس ده، واول حاجه حصلت له مضاعفات. يعني ممكن العيان يحصل له لا قدر الله يعني جلطه في القلب ويدخل عنايه تيجي تدور على التاريخ المرضي بتاعه تلاقي الراجل ده لا، ده بقاله 20 سنه عنده شخير وانقطاع تنفس. ممكن عيان حصل له جلطه ولما تيجي ريتروجريد، يعني تيجي تراجع تاريخه تلاقيه كان عنده هذه المتلازمه. فالمتلازمه دي هي عامل خطوره لحاجات قاتله كتير. ممكن نقولها لاعزائي المشاهدين؟ يعني جلطات المخ، جلطات القلب، ارتفاع ضغط الشريان الرئوي، فشل عضله القلب، السكر بالنوع الثاني، ضعف الجنسي، حتى الموت المفاجئ ريبورتد في بعض العيانين. طيب دكتور احمد، كتير طبعا حضرتك عشان حد من اساتذه جراحات الشخير، بتلاقي العيان فاكر ان جراحات ان الشخير ده بسبب وجود لحميه او وجود مشكله في مناخيره. حتى يجي يقول لك في العياده: دكتور احمد لو سمحت انا عاوز اعمل اللحميه عشان انا بشخر. فمعظم الناس بيحصر مشكله الشخير في لحميه البلعوم الانفي او النيزوفارنجيال تونسل. حضرتك تقول ايه للناس دي؟ برضو احنا هنرجع لازاي الشخير بيحصل. هو فكره الشخير ان مجرى التنفس مش قادر يستحمل الضغط السلبي اللي بيحصل وانت بتاخد نفسك. دي كل الفكره. فبينقبض، فبيحصل شخير وتوقف للتنفس. هينقبض فين؟ دي تعتمد على الوضع التشريحي بتاع العيان. يعني في عيان عنده المنطقه اللي ورا سقف الحلقه اصلا هي اصلا ضيقه، تشريحيا ضيقه، فلما تتعرض لضغط سلبي هتتقفل. في عيان عنده لا، ده عنده
قاع اللسان كبير، فلما قاع اللسان يتعرض لضغط سلبي بسيط بيتقفل. في عيان مشكلته في الجدران الجانبيه للبلعوم، في عيان مشكلته في الحنجره. فهو انهي جزء من مجرى التنفس مش مستحمل الضغط السلبي. ف ف وايه هو الضغط السلبي اصلا اللي يعني ايه الضغط السلبي اللي ممكن انت تستحمله او انا استحمله؟ بتختلف من عيان للتاني. العيان العرضه انه يحصل له شخير ده مجرى التنفس بيتقفل لاي ضغط سلبي. انما العيان اللي بيشخرش ممكن يتعرض لضغط سلبي عالي وما يشخرش. فالموضوع مش الموضوع ديناميكي، مش كل العيانين زي بعضها. ولكن استجابه مجرى التنفس للضغط السلبي اللي بيحصل اثناء الشهيق بيقفله في المكان الاكثر عرضه انه يتقفل، مش لازم طيب لحميه درام انفيه. يعني حضرتك كده بتاكد ان الموضوع مش موضوع لحميه بس، يعني في اسباب اخرى للشخير. طيب ممكن حضرتك مثلا نقسمهم، يعني الهواء بيخش من مناخيري لحد ما يوصل للرئتين، بيمر على مناطق مختلفه، كل منطقه قد يكون لها الاسباب سبب او اكتر ان هو بيعمل شخير او بيعمل انقطاع التنفس. ممكن حضرتك تقسمهم لاعزائنا المشاهدين؟ هو احنا ممكن نقسم اساسا انواع الانسداد اللي موجود في مجرى التنفس في عيان شخير. في حاجه اسمها انسداد استاتيكي، يعني دوت مجرد حتى وانت فحصت العيان وانت شايف العيان ما بيشخرش ولا حاجه انت هتعرفه. يعني في عيان مثلا عنده اعوجاج في الحاجز الانفي، ده انت مش محتاج العيان يشخر علشان تعرف ان عنده اعوجاج، هو باين في الفحص وهو قاعد ان عنده اعوجاج. في عيان عنده تضخم في غضاريف الانف، ده برضو انت مجرد ما فحصته هتعرف. في عيان لوزه كبيره، في عيان سقف الحلق عنده سميك، في عيان في حاجه اسمها لوز اللسان ساعات برضو بتكون كبيره. ففي انسداد استاتيكي ده سهل جدا وانت بتشوفه بعينيك والعين صاحي. وفي انسداد ديناميكي ما بيحصلش غير لما يحصل ضغط سلبي كافي في مجرى التنفس. الانسداد الديناميكي ده ما بيحصلش غير والعيان نايم، وده بيحصل في 4 مستويات بس، اللي هم سقف الحلق، قاع اللسان، الحنجره، والجدران الجانبيه للبلعوم. دول ال4 مستويات اللي فيهم انسداد ديناميكي. اللي هو انسداد ديناميكي عشان اعزائي المشاهدين ياخد بالهم، اللي هو ما يتشخص الا والعيان نايم، يعني لازم العيان ينام ويشخر وبعد كده نقدر نشخصه. بالظبط. طيب امتى يكون يا دكتور احمد الموضوع خطير؟ يعني انا زوجتي نايمه في البيت، اخويا، ابن عمي، جدي بيشخر، امتى اقلق عليه وابدا اتوجه للدكتور احمد السبكي علشان ناخد اجراء تجاه الشخص اللي عنده المشكله دي؟ يعني هقول لك، احنا كنا زمان بنعتبر ان السيمبل سنور، ان الشخير البسيط دوت مشكله اجتماعيه فقط. ان العيان بيعمل صوت وهو نايم بس نفسه ما بيقطعش، ده بنسميه شخير بسيط. ولكن اخر ابحاث ان برضو حتى الشخير البسيط متعلق بتصلب الشرايين، فاحنا بقينا برضو بنعتبره مرض. انما انت سؤالك امتى تحس ان في خطوره او امتى لازم، لو العيان نفسه بيقطع وهو نايم، يعني بيشخر وبعدين يسكت خالص مفيش شخير خالص، وده يكون مصحوب بانه يصحى او ما يصحاش. وفي نقطه مهمه برضو، يعني انت لما تسال عيان انت بتصحى وانت نايم، مش شرط العيان يعرف انه صحي. في عيان بيشخر ويتخنق ويصحى ويقوم يجري يفتح الشباك، وفي عيان اتعود. صحيانه مش فكره تعود، هو صحيانه مش انه يصحى ويقعد، صحيانه انه ينتقل من مرحله نوم عميقه لمرحله نوم سطحيه. انت طبعا عارف في مرحله النوم العميقه اللي هي بيحصل فيها الاحلام، العيان يحلم فيها، واللي بيحصل فيها ريجينيريشن، يعني لو في تيشو تروما، لو في هيلينج، لو في حاجه بتحصل اللي هو اعاده تكوين الخلايا او اعاده بناء الخلايا. بالظبط. عيان اساسا عيان الشخير والانسداد التنفسي من الصعب انه يدخل في مرحله النوم العميقه، لان كل ما بيدخل فيها بيتخنق، فهو جسمه اتعود انه ما يدخلش فيها. فهو مش معنى الاستيقاظ ان هو لازم يقوم يقعد، لا، ده مجرد ان هو ما بينامش نوم عميق ده يعتبر استيقاظ. فان بصينا لعوامل الخطوره، هو اي حد بيشخر هو غلط، المفروض انه نيد تريتمنت، يحتاج علاج. اي حد بيشخر بيحتاج علاج، وطبعا هو مش شرط العلاج عمليه يعني، بس اي حد بيشخر هو لديه مرض، مش حاجه اجتماعيه يعني.
يعني ما نستهونش بالمشكله لو حد جه بيقول انا بشخر وعاوز اروح اكشف، الناس يقولوا انت ايه يا عم، انت مأفور ليه ومكبر كل الناس الموضوع ليه؟ بتشخر. لا، الموضوع خطير ولازم ناخد بالنا منه. معانا ام احمد، سلام عليكم. ام احمد، ازيك يا ام احمد؟ اتفضلي. لو سمحت ممكن أسألك سؤال؟ الدكتور معاكي، اتفضلي. اتفضلي يا ام احمد. ماشي يا دكتور. أيوة يا دكتور. أنا عندي كشف نفس دائما يا دكتور، يعني أطلع السلم دايما نفسي قصير، أنام أصحى نفسي قصير، أشيل حاجة بالأرض وأطلع بيها أحس بقصرة نفس فظيعة. تمام يا ام احمد، تمام. يعني حضرتك حابب تسال اسئله يا دكتور احمد؟ لا لا تمام، هو طيب طبعا تابعينا من خلال التلفزيون يا ام احمد، دكتور احمد هيجاوب على حضرتك حالا ان شاء الله. اتفضل يا يعني دكتور أحمد. دي شكوى بطنة، يعني يعني قد تكون عندها حساسية صدرها، قد يكون في مشاكل في القلب، يعني دي ليس له علاقة أبدا بالانسداد اللي بيحصل أثناء النوم. يعني كل عام مش قادر يطلع السلم لا يعني شيء بالنسبة لأمراض النوم، فهي أنصحها تستشير طبيب بطنة أو طبيب صدر يعني. قبل ام احمد يا دكتور احمد كنا بنتكلم دلوقتي عن ما نستهونش بالشخير اللي بيشخر ونفسه ما بيتكتمش او نفسه ما بيتقطعش اثناء النوم. ده لازم نهتم بيه، لكن نخاف امتى ونهتم امتى ونجري امتى لو بيصاحب الشخير انقطاع النفس اثناء النوم. طيب انا بشخر وجيت لحضرتك العياده، ايه السيناريو؟ انا برضو عاوز اعزائي المشاهدين هم قاعدين معانا، لان كتير جدا بيبقى خايف من الفكره، انا بشخر اروح اقول للدكتور ايه؟ ده انا هتكسف. كتير جدا اكيد بيواجه حضرتك الموضوع ده. هو الحقيقه ساعات فعلا زي ما انت بتقول العيان بيجي مش عايز يقول الشكوى مباشره، انا ما بعرفش انام، انا نومي خفيف، ويحتاج انك تساله انت بتشخر ولا ما بتشخرش يعني. ولكن انا معظم العيانين بتوعي اصلا هم جايين علشان كده، فالامور بتكون اكثر وضوحا يعني. اولا زي اي مرض لما المريض هيجي لك الاول التاريخ المرضي، انت هتساله هو هيشتكي لك انه بيشخر، ومبدئيا هو ممكن العيان يسمع صوت شخيره، يعني ممكن يكون عيان بيسمع صوت شخيره لو هو بيحصل له انسداد. فالعيان لو جه بيشخر فانت هتساله هل انت اللي بتسمع الصوت ولا البيت بارتنر ولا شريكك في السرير هو اللي بيسمع الصوت؟ ان كان هو بيسمع الصوت، اذا كان المريض بيسمع الصوت فدوت مش شخير بسيط، ده عنده انسداد تنفسي صحه وسمع الشخير. بالظبط. انما افرض هو ما بيسمعش الصوت يبقى كل الاحتمالات مطروحه. مصر كلها بتسمع الا هو. لان هو ممكن يكون بالبلدي كده نومه عميق، فحتى لما بيصحى بيحصل له حاجه اسمها مايكرو اراوزال، يعني مخه بيصحى وما بيصحاش. نعم. وده يبان في اختبار النوم اللي هنتكلم عنه بعد حبه. فاول حاجه بيشتكي منها العيان او اهله اللي هو صوت الشخير. لما الامور بتزيد شويه بيبدا يشتكي انه بيشرق وبيصحى، انا بشرق وبصحى، تشوكينج، بشرق وبصحى، اللي هو بيتخنق. من برضو من الاعراض الشائعه جدا ان العيان يقول لك انا بقوم ادخل الحمام كتير وهو مش عنده سكر ولا حاجه. وده تفسيره ان لما تدخل برضو في الريم سليب في مرحله النوم العميق، المخ بيطلع هرمون مسؤول ان ما يتكونش بول اصلا. فبما ان العيان ده ما عندوش نوم عميق فالمخ ما بيطلعش الهرمون ده، كانه صاحي يعني. فهو كل شويه عايز يقوم يخش الحمام. فدي شكوى شائعه ليست متعلقه بوجود سكر من عدمه يعني. ودايما احنا بنقول ان الشخير والانسداد التنفسي هو مرض يحدث اثناء النوم، ولكن اعراضه معظمها بالنهار. العيان اللي طول النوم عمال يشخر ويتخنق ويصحى اكيد هيبقى بيصحى من النوم مكسر. يعني ده سؤال دايما بنساله لو هو العيان ما قالكش لك انت بتصحى من النوم كويس؟ لا انا بصحى مكسر كاني ما تعبان. نمتش. في ناس عندها مش عايزه تنام اصلا لان النوم بالنسبه لها تجربه سيئه، انا لما بنام بتخنق مش عايزه انام. في ناس ما بتعرفش تنام خالص. مورنينج هيدك ان هو بيصحى من النوم مصدع، ده كاركترستيك، ده حاجه اساسيه. بصحى مصدع لان هو عنده الاكسجين بيقل وهو نايم، فلازم يصحى مصدع. بينام على نفسه، انت ما خدتش كفايتك من النوم فممكن تكون ينام وهو سايق، ينام في الميكروباص، ينام قاعد في وسط قاعده فينام. اللي هو ينام في وقت، انت عارف ان الموضوع ده انه ينام في وقت غير مناسب للنوم. يعني مش المفروض انك تنام وانت في محاضره مثلا، ولا وانت سايق، ولا لو انت في مواصلات. واحد يكون قاعد في المواصلات يروح نايم ومشخر مثلا، شيء محرج يعني. فاللي هو بينام في وقت غير مناسب.
وساعات كتير العيان زي ما قلت لك من حبه بيجي لك على طول بالمضاعفات. يعني هو لا ده جاله لا قدر الله يعني جلطه مثلا في القلب، فقعدوا السبب ايه السبب ايه، دوروا في التاريخ بتاعه، لا ده العيان ده كان عنده ما بينامش، عنده انسداد تنفسي. ما هو انت لما تتخنق ده بيثير الجهاز السمبثاوي. الجهاز السمبثاوي اللي هو جهاز الطوارئ. انت لو بتتخانق مع حد هيبقى ضربات قلبك سريعه و في واحد اتخانق مع حد راح ميت. ليه؟ لان الجهاز السمبثاوي اشتغل بصوره مبالغ فيها، حصل له مشكله. ده بيحصل كل ليله وانت نايم. لا اله الا الله. طيب دكتور احمد استاذنك معانا اسراء، السلام عليكم. وعليكم السلام. ازيك يا اسراء؟ اتفضلي. الحمد لله. ممكن اسال الدكتور من فضلك؟ معاكي الدكتور، اتفضلي. لو سمحت يا دكتور، انا عندي اخويا دايما لما بيبقى نايم بيبقى بقه مفتوح، فانا عايزه اسال حضرتك يعني ممكن دي تبقى نايم يعني. طبعا بيبقى بقه بيتنفس من مفتوح. بقه يعني. عنده كام سنه يا اسراء؟ عنده 25 26 كده. وهو صاحي بيشتكي من مناخيره ولا لا؟ لا هو ما بيشتكيش من مناخيره، ولما بيبقى نايم يا عيني هو بيبقى مش حاسس ان بقه مفتوح وكده يعني. فدي تعتبر حاله مرضيه وممكن يعني الاقلاع عنها ولا؟ شكرا. تمام. طيب دكتور احمد هيجاوبك حالا يا اسراء، تابعينا من خلال التلفزيون، دكتور احمد هيجاوبك. العيان اللي مش عارف وهو نايم يتنفس من مناخيره وبيضطر يفتح بقه، اولا دي مشكله كبيره من العوامل اللي بتزود الشخير والانسداد التنفسي. لان انت لما تفتح بقك فانت لسانك بيرجع لورا فبيقفل مجرى التنفس من ورا. فاحنا معنيين جدا بالمشكله اللي هي بتقول عليها، ان احنا عايزين العيان يتنفس من مناخيره، لان ده خط السير الطبيعي للهواء، انه يدخل من المناخير ورا سقف الحلق ورا اللسان. طيب العيان اللي هو بينام فاتح بقه وفي نفس الوقت بالنهار ما بيشتكيش من مناخيره خالص، الفكره يعني العيان ده علاجه في منتهى الصعوبه. لان انت ممكن تعمل له عمليه وتوسع له مناخيره، ولكن هو تعود ان هو بيستعمل الفم في التنفس. بالظبط. ف بدايه الامر انك تتاكد ان مفيش حاجه كاتمه مناخيره بالفعل. يعني تفحص مناخيره كويس جدا، تتاكد ان مفيش حاجز انفي، مفيش حساسيه، مفيش حاجه قافله البلعوم. مجرد ما تاكدت ان مفيش حاجه عضويه قافله مناخيره، عندك حلين. في حاجه اسمها هيد باند، في عيانين بنربط لهم راسهم وهم نايمين بحيث ان بقهم يتسند، بس تكون متاكد ان مناخيره كافيه انه يتنفس. ما تعملش كده والعيان مناخيره مكتومه. ده احد الحلول، مش كل العيان بيتقبلوه، لان هو برضو معتاد انه يستعمل بقه فممكن ما ينامش مرتاح. وان كان العيان ده لو كان بيشخر هتلاقي الشخير اتحسن، بس هو مش عارف ينام برضه لانه مش متعود ان الهواء يدخل مناخيره. في الفتره الاخيره ظهر حاجه اسمها هشرح بالانجليزي بقى مايو فانكشنال ثيرابي، تمارين تنشيط عضلات البلعوم. هدف التمارين دي انك تعيد تدريب العيان على انه يستعمل مجرى التنفس بصوره كويسه. فهو يعني تفاصيل التمارين طبعا موضوع مش صغير يعني، ولكن ده الحل لمريض زي ده، اورال مايو فانكشنال. وفي ناس مختصين بيه الحقيقه ومحقق نتائج كويسه. بالنسبه لنا كجراحه شخير، انا معظم العيانين بتوعي حتى بعد ما اعمل لهم عمليات بحولهم مع دكاتره التخاطب. مش كل دكاتره، في ناس مختصه يعني، في مش كل دكاتره التخاطب برضو. وبرضو التمارين دي بتصمم تبعا للوضع التشريحي بتاع العيان. طيب هستناك دكتور احمد، هنتوقف عند جزئيه تمارين التخاطب بعد ما نستقبل استاذه مروه. السلام عليكم. وعليكم السلام. اتفضلي يا مروه تحت امرك. لو سمحت. معاكي الدكتور، اتفضلي. لو سمحت يا دكتور، انا جوزي بيشخر بطريقه فظيعه لدرجه ان انا ما بقدرش انام في الاوضه اللي هو نايم فيها. راح كشف فقالوا له مفيش اي حاجه عندك، فايه الحل وايه السبب؟ طيب حضرتك تحب تسالها اي اسئله دكتور احمد؟ لا، هي سؤالها واضح تماما. هي برضو المدام بتسال جوزها بيشخر، ولما كشف قالوا ما عندكش حاجه. ودي تابعينا يا ست مروه، الدكتور احمد هيجاوب حضرتك حالا. شكرا. دي الحقيقه مشكله شديده الشيوع يعني. ليه بقى؟ لان لسه متكلمين ان في حاجه ستاتيك وحاجه دايناميك. يعني في حاجات بتبان في الفحص وفي حاجات بتبان والعيان نايم بس. هو الراجل طالما بيشخر يبقى عنده حاجه،
بس حاجه مش ده باينه غير لما بيشخر ينام. لدرجه ان الست مروه ما بتعرفش تنام معاه في الاوضه، يعني بتسيب الاوضه تروح اوضه بالظبط ثانيه. بالظبط مشكله بالظبط. يعني مشكله مؤثره في البيت. بالظبط. فهو عنده حاجه فعلا، بس حاجه مش باينه وهو صاحي. ده علشان يتشخص محتاج يعمل حاجه اسمها منظار نوم، ينام ويشخر ويتبص عليه وهو نايم. انما فعلا الدكتور جايز فحصه وهو صاحي فما بنلوش المشكله. ودي الثيوري او النظريه بتاعت الديناميك، ان المشكله ديناميكيه، فلازم فحص ديناميكي اللي هو منظار النوم. احنا كنا وقفنا دكتور احمد عند جزئيه التاريخ المرضي. حضرتك بتقعد مع العيان بتشوف ايه المشكله بتاعته، ايه المضاعفات بعد الشر اللي حصلت له. خلاص العيان امن الكرسي وتوجه لسرير الفحص او كرسي الفحص. ايه الخطوات اللي بتتم بعد كده؟ تمام. انت احنا بس دلوقتي عاوزين نعمل حاجه سيميوليشن كده، كأن العيان اللي بيشخر رايح عندنا في العياده والدكتور احمد ماشي معاه خطوه خطوه عشان نعرف فعلا ان دي مشكله ليها حل. مش زي ما ست مروه بتقول بيشخر وراح كشف قال له ما عندكش حاجه كتير قوي، ممكن عند هذه الجزئيه بيقف وخلاص بقى ما عنديش مشكله وخلاص وبطل يعني. طبعا بعد لما العيان ادالنا الشكوى، انت بيكون عندك انطباع ان العيان ده خلاص هو متشخص ان عنده متلازمه الشخير والانسداد التنفسي اثناء النوم. انت وانت قايم تفحصه لا نتوقع الكثير، يعني لان هو العيان ده بيشخر وهو نايم وانت هتشوفه وهو صاحي، فاكيد مش هتشوف اللي بيحصل بدقه. ولكن انت هدفك من الفحص اساسا حاجتين. اول حاجه انك تستبعد مشكله تانية. بمعنى ايه؟ يعني في بعض العيانين هو بيشخر لان جاله لا قدر الله ورم، قفل البلعوم فالعيان بدا يشخر، فده مش عيان شخير، ده عيان ورم محتاج تاخد له عينه وتمشيه في حاجه اهم، يعني في حاجه اهم دلوقتي من مجرد شخير يعني. في حاجه طوارئ اهي. العيان ده بيشخر لان بلعومه اتقفل نتيجه ورم، فانت لما تفحصه هو صاحي هتشوف لو في ورم، هتشوفه تقول لا ده انت عندك ورم مثلا عايز عينه، وتاخد العينه وتمشيه في سكه الورم. فدي اول فايده، انك تستبعد مشكله ثانيه. اول فايده من الفحص والعيان عندك في الاوفيس والعيان عندك في المكتب يعني. تاني حاجه البيشنت فينوتايبنج. عيان الشخير مش كلهم نفس النوع. في عيان تشريحي وعيان وظيفي. يعني ايه عيان تشريحي؟ يعني عيان عنده حاجات ستاتيك، يعني في عيان حاجات ثابته باينه وهو صاحي وقاعد مكتوم وهو صاحي. نعم. فده عيان ستاتيك، عيان استاتيكي وسهل في تشخيصه، واي حد هيشخصه لا تبص عنده لوز كبيره فخلاص ده انت يعني شخصته وانت عندك في المكتب. في عيان تاني تفحصه زي جوز مدام مروه ده، هو راجل فحصه حلو، زوره واسع، بس هو قابليه بلعومه للانسداد مع وجود ضغط سلبي اثناء النوم عاليه، اي ضغط سلبي بيروح مكتوم. فدوت عيان وظيفي، مشكلته ان في ارتخاء او ان تاثير تناقص الاكسجين عليه عالي فبيتخنق ويصحى. فده انت كده العيان الاستاتيكي اولا علاجه سهل. يعني هو لو واحد اي دكتور انف واذن حتى لو مش مختص في الشخير، لو راح له عيان عنده مثلا لوز كبيره خالص هيقدر يشيلها له، فده سهل جدا انك تعالجه. فلما تفحص العيان وتلاقي كده انت بتتبسط، العيان ده سهل، عيان سهل اصلا. غير العيان اللي تفحصه وتلاقيه مفيش فيه حاجه، لا ده عيان صعب، لان انت مش مجرد ان انت هتشيل له حاجه، ده انت محتاج تغير استجابه البلعوم بتاعه للضغط السلبي اللي بيحصل وهو نايم لشفط الهواء. فهتغيره ازاي؟ عن طريق ان انت تدعم جدرانه. يعني لو هو بينام فالجدران البلعوم بترتخي كده، انت محتاج تدعمها بانك تنقل عضلات مثلا. ساعات بندعمها بان احنا بنعمل حاجات في عظم الوش بنغير شكل الوش، ساعات بندعمها بان احنا نغير وضع اللسان. وانت برضو في الاوفيس انت خدت، او في المكتب او في العياده انت خدت انطباع العيان ده سهل ولا صعب، العيان ده عمليته سهله ولا صعبه. وسهله ولا صعبه برضو بتختلف حسب خبره الجراح. يعني الاول يا دكتور احمد انا عيان جالي في العياده وخدت منه التاريخ المرضي وقام على الكرسي، انا مش متوقع اخد منه كتير، يعني من الكشف مش متوقع ان انا اخد منه كتير. هنكمل الجزئيه دي بعد ما نكلم مدام ايمان. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. ازيك يا ست ايمان؟ اتفضلي. لو سمحت حضرتك ممكن اسال الدكتور سؤال؟ طبعا دكتور احمد معاك، اتفضلي. لو سمحت يا دكتور، انا عندي حاله شخير مزمنه بطريقه فظيعه، صوتي بيبقى عالي لدرجه انا ما بسمعهاش.
لدرجه ان جوزي كل شويه يقول لي قومي بتشخري انا ما انا ببقى صاحيه ساعات ما بسمعش شخيري، بس عشان هو بيسد معايا التنفس. لا، مع العلم لحضرتك ان انا لسه مكتشفه جديد ان انا عندي الغده. هل الشخير اللي معايا من الغده ولا مشكله في الجيوب الانفيه؟ مش عارفه اعمل ايه. حضرتك تحتاج تسال المدام ايمان اي لا اسئله؟ لا شكرا شكرا طيب شكرا. تابعينا يا مدام ايمان، الدكتور احمد هيجاوب حضرتك حالا. شكرا. الحقيقه هي مدام ايمان من الاول حصرت نفسها عشان ايه يعني؟ توهاش بقى يا يعني. غده يا جيوب أنفية. يا جيوب انفيه، ملهاش دعوه باللي احنا بنقوله خالص. لا الحقيقه هي مدام ايمان قالت حاجه جميله خالص، هي ما بتسمعش شخيرها. احنا لسه متفقين ان العيان لو سمع صوت شخيره يبقى عنده انسداد. نعم. بس لو ما سمعش صوت شخيره مش معنى كده ان ما عندوش، لانه ممكن يكون بيحصل لها مخها بيصحى وهي ما بتصحاش. فمش هنقدر انها ما بتسمعش الصوت انها شخير بسيط، لا، انها ما بتسمعش الصوت ممكن كده وممكن كده. بالنسبه بقى لموضوع الغده، طبعا كسر الغده الدرقيه بيسبب شخير وانسداد تنفسي. والحقيقه الحاله الوحيده اللي ممكن تعالج الشخير والانسداد التنفسي بعلاجات هو لو الغده كسلانه، بياخد هرمون غده وبتصلحه. ساعات في ناس بتشفى تماما لما الغده تتصلح. فبالنسبه لمدام ايمان، لا، لو الغده ما قالش الغده عندها كسلانه ولا لا، بس لو الغده كسلانه تعالج الغده هتلاقي استجابتها ممتازه جدا. دكتور احمد، احنا وصلنا دلوقتي عيان قعد قدام حضرتك علشان تفحصه، وحضرتك قبل ما يقوم يقعد انت مش متوقع الكتير، وحضرتك كشفت عليه. ايه الخطوات اللي ممكن نعملها بعد كده؟ طب انت سمعت من العيان وبصيت عليه. حتى لو العيان هتبدا انت تتكلم بقى بعد ما سمعته فحص، هتتكلم انت. حتى لو العيان باصص للجزء الاجتماعي، انت بتعرف العيان انه عنده مرض. يو هاف ا ديزيز، انت عندك مرض. المرض ده خطير ولكنه قابل للشفاء. طب ما هي المخاطر؟ هنقول له المخاطر المحتمله. الى اي درجه انا عرضه لهذه المخاطر؟ ده سؤال شائع جدا. انا بنسبه قد ايه يعني هيحصل لي كده؟ ما اعرفش. يعني ايه ما تعرفش؟ يعني علشان اعرف انت معرض بنسبه قد ايه، المرض عندك بسيط ولا كبير ولا لازم تعمل حاجه اسمها اختبار نوم. اختبار نوم يعني ايه يا دكتور احمد اختبار النوم؟ اختبار نوم معناه ان انت العيان بينام في حاجه اسمها سليب لاب، معمل نوم يتوصل عليه يعمل رسم قلب، بيتوصل سيرموستات على مناخيره، سيرموستور. السيرموستات دي بتقيس توقف التنفس. لو النفس قطع 30 ثانيه ده اسمه قطع 10 ثواني يبقى قطع، بيبقى اسمه توقف. لو حصل اكتر من 30% تناقص في مجرى التنفس، ده بيبقى اسمه ان مجرى التنفس تناقص. بيتجمع عدد مرات التوقف والتناقص وبيتعمل منهم حاجه اسمها اندكس معدل. المفروض التوقف والتناقص ما يزيدوش ابدا عن 5 5 مرات في الساعه. في الساعه. تمام. 5 ل 15 يبقى انت مشكلتك بسيطه، 15 ل 30 مشكلتك متوسطه، اكتر من 30 مشكلتك سيفير، مشكلتك كبيره خطيره يعني. كبيره. في حاجات تانية برضو بتكون موجوده اثناء اختبار النوم. لازم يتعمل لك رسم قلب وانت نايم. ليه؟ ساعات مع تناقص الاكسجين في الدم بيكون في توتر او لخبطه في ضربات القلب، ساعات بتكون مميته. فلو العيان عنده لخبطه في ضربات القلب وهو نايم، ده عنده خطر وطوارئ، مش بالكلام، باللي انت شفته. نسبه الاكسجين وهو نايم، في عيان لما بيشخر ويتخنق الاكسجين بيوصل لمعدلات خطر قوي، ده برضو ما يستناش. ساعه لما النفس بيقف، اختبار النوم ده بيعرفك اذا كان عضلات الصدر اشتغلت ولا لا. انت لو حد خنقك فانت هتلاقي نفسك بتنهج وبتحاول تاخد نفسك علشان تتنفس، يبقى المشكله عندك الخنقه، الانسداد. انما لو واحد نفسه بيقطع ومفيش محاوله من عضلات التنفس انها تفتح مجرى التنفس، يبقى المشكله عنده مش انسداد، المشكله عنده مركزيه في مركز التنفس في المخ. فمهم جدا انك تعرف العيان بتاعك ده بيتخنق لانه مركز التنفس بيكسل، ولا العيان ده بيتخنق لان مجرى التنفس بيتقفل. لان مش منطقي مثلا ان عيان عنده كسل في مجرى التنفس في مركز التنفس تروح تعمل له عمليه توسع له زوره. طب انت توسع له ايه؟ فاختبار النوم هيعرفك حجم المشكله، هاو ماتش، يعني قد ايه العيان بتاعك تعبان، هاو ماتش هي از سيك. بيعرفك العيان ده عنده انسداد ولا عنده مشكله مركزيه، مشكله في مخه.
بيدي دافع للعيان، موتيفيت العيان جاي عايز ياخد بخاخه او عايز ياخد حاجه بسيطه وخلاص، فهو بيحط العيان قدام مسؤولياته. لا، انت عندك مشكله، انت نفسك بيقطع 50 ما مره، تدلعش يعني. بالظبط انت عندك مشكله. فده موتيفيشن او دافع للعيان انه يكمل في علاجه. وبرده بيعرفك urgency to treat، طارئيه العلاج، ودي حاجه مهمه جدا. يعني كتير جدا من العيانين يقول لك يعني هو جاي يكشف وبعدين تقول له طب انت عندك محتاج علاج، محتاج عمليه او محتاج اي حاجه يعني. طيب انا مسافر سنه وجاي، خطر ولا مش خطر؟ حسب الاختبار. واحنا قلنا الحاجات اللي بتقول لنا عين خطر ولا لا، الاكسجين وضربات القلب، ويعني في شويه حاجات تعرفنا طريقه العلاج من خلال يعني اختبار دكتور النوم. احمد، السليب لاب او معمل النوم. الشخير او اختبار النوم له فايدتين. العيان ده تبعنا احنا كجراحين شخير ولا لا؟ بالظبط. نمرة 2، مدى خطورة العيان ده، يعني العيان ده حالته خطر ولا حالته تقدر تستنى؟ طيب معانا الحاج سامي، السلام عليكم. حاج سامي، السلام عليكم وبركاته. هستأذنك الأول يا حاج سامي توطي صوت توطي صوت التلفزيون الأول وتسمعني من خلال التليفون. ماشي. الدكتور أحمد معاك، اتفضل. اللهم صل على النبي. عليه الصلاة أنا والسلام. عندي 60 سنة. عندك كام سنة؟ عندي 60 سنة. 60 سنة، ربنا يديك العمر والصحة، اتفضل. الله يديك الصحة. وأنا نايم بشخر جامد كده شخير جامد؟ بجيب بشخر جامد، بجيب الأتروفين اما بحطه الحمد لله بسلي. طيب دكتور احمد معاك. الحاج سامي عنده 60 سنه وهو نايم بيشخر جامد. لما بيحطوا اتروفين الدنيا بتسلك تبقى كويس. بجيب الاتروفين اما بحطه في مناخيري بنام مرتاح. تمام، ممتاز. هو طبعا هو طالما بيشخر هو مش هنقدر ان احنا نقول له حط الاتروفين يعني. انا شايف ان الحاج سامي يمشي يعني يمشي بالترتيب اللي احنا متفقين عليه. لازم حد يفحص مجرى التنفس كويس جدا، يستبعد وجود مشكله عضويه ثانيه، ثم يعمل اختبار نوم، لان هو علاج الانف ما بيحلش مشكله الانسداد التنفسي. هو ممكن يحسن الاعراض، يعني يقول لك انا مرتاح، انما ما بيحلش المشكله وما بيوقفش خطوره المرض. فهو لا يعني ياخد الاتروفين مؤقتا مفيش مشكله لغايه لما يستكمل فحوصات، ولازم يتفحص ولازم يعمل اختبار نوم ثم يتعالج بالطرق المقترحه، انما الاتروفين بس مش هينفع يمشي عليها. طيب احنا كنا وقفنا يا دكتور احمد عند السليب لاب او اختبار النوم. العيان عمله وطلع الاختبار ده فعلا ان هو المشكله طرفيه مش مشكله مركزيه، يعني ما هيش مشكله تبع الجهاز التنفسي او مراكز النفس في الدماغ، لا دي مشكله طرفيه من الجهاز التنفسي الخارجي والمشكله خطيره، ورجع لحضرتك باختبار النوم في معدلات توقف مرتفعه. ايه الخطوه اللي بعد كده اللي ممكن نعملها؟ بالنسبه للقرار، اولا هو مش كل العيانين ليهم عمليات. في عده حاجات بتحكمك. اولا وزن العيان اللي عنده سمنه مفرطه استجابته الجراحيه هتكون بسيطه جدا. استجابته الجراحيه هتكون بسيطه مش بس علشان الدهون مترسبه في مجرى التنفس مش هتقدر تشيلها كلها، بس برضو علشان حجم الرئه بيكون صغير. انت عندك لو البطن كبيره وفي دهون كتير وجدران الصدر فيها دهون كتير فحجم الرئه بيقل. الرئه كل ما كبر مجرى التنفس العلوي، وكل ما صغرت العكس. فالعيان اللي هو وزنه مبالغ فيه قوي الجراحه مش هتقدر تساعده. زي ما قلت لك وانت بتفحص العيان في الاوفيس، انت في العياده انت عارف اذا كان عيان تشريحي ولا عيان وظيفي. العيان اللي البلعوم عنده زحمه، عنده لوز كبيره وعنده سقف الحلق سميك ولسانه كبير، ده عيان حلو، عيان فيفرابل تقدر تساعده. انما العيان اللي اصلا البلعوم بتاعه واسع وما زال بيتخنق، ده عيان التعامل معاه صعب، ولكن مش مستحيل يعني. فانت بتاخد القرار بناء على وزن العيان، على الوضع التشريحي للعيان، هل بلعومه زحمه ولا فاضي، على برضو رغبه العيان. يعني في عيان مش عايز يعمل عمليه خالص، وفي عيان عايز عمليه ويخلص. طيب هستاذنك دكتور احمد، هنقف عند الجزئيه دي. الوقت الحلو بيمر بسرعه، وللاسف الشديد حلقتنا النهارده في طبيب مصر خلصت بسرعه كبيره جدا.
لكن عزائنا الوحيد ان احنا ان شاء الله هيكون بينا لقاءات كتير جدا. اعزائي المشاهدين، في ختام حلقه النهارده انا استفدت كحد متخصص في الانف والاذن والحنجره طبعا من استاذي واخي الاكبر دكتور احمد السبكي، مدرس واستشاري جراحات الانف والاذن والحنجره، عضو الجمعيه العالميه لامراض النوم، مؤسس الجمعيه الافرو اسيويه لجراحات الصوت. انا استفدت شخصيا ومتاكد ان اكيد حضراتكم استمتعتوا معايا النهارده بحلقه النهارده. هنتكلم ان شاء الله في الحلقات الجايه عن تكمله موضوع النهارده وازاي نعالج. يعني احنا النهارده وقفنا في منطقه التشخيص، شخصنا، عرفنا الخطوات بصوره سريعه. ان شاء الله الحلقات الجايه هنبدا نعالج مع بعض ان شاء الله. دكتور احمد بشكرك شكرا جزيلا. شكرا. في ختام حلقه النهارده اسمحوا لي اتوجه ليكم بخالص الشكر اعزائي المشاهدين على حسن المتابعه. بتوجه باسمكم لفريق العمل على رأسه المخرج المتميز رامي الجيار بالشكر والتحية. لكم مني كل الحب والتحية. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.